الناحيه التاريخيه والناحيه السياسيه هو انه كتضمن النقطه ديال المناقشه ديال الموضوع ديال تصميم التهيئه. كان ممكن اننا هنا هادشي ما نشوفوش ونسدو ونمشيو لو اننا ما مقيدينش بالتشريع. كان تصميم التهيئه لمدينه المحمديه هي وثيقه قانونيه للتعمير وبموجبها ومقتضياتها يصبح المنعش العقاري والمالك ينفذ ما تم تصميمه وما تم مناقشته والمصادقة عليه بعد المناقشة في المجلس. صفتنا رسائل هذه الأحزاب باش ينتدبوا اثنين من كل حزب للتشارك في هذه الوثيقة اللي هي مهمة. أشكركم على تلبية الدعوة للحضور على هذا الدور. في بداية نطلب الحضور الكريم وقوف لقراءة الفاتحة على الوحدة الأخيرة السيد إسماعيل حمدان. انفتاح الجماعة على محيطها انفتاح يصب في اتجاه المساهمة الناجعة لتدليل الصعاب التي تعرقل هذا المحيط في أداء المهام المنوطة به. وإذا كانت التجارب السابقة مع الفاعلين كالجمعيات والتعليم قد بدأت تؤتي ثمارها على مستوى المساهمة في تدبير جماعي، فإن الاتفاقية الحالية كمشروع تهدف إلى المساهمة بجانب المنطقة الأمنية في استتباب الأمن والطمأنينة والسكينة بالمدينة. بالمناسبة نشكر جزيل الشكر كل الطاقم الأمني على أدائه المتفاني في خدمة المدينة، ونؤكد من هذا المنبر دعمنا ومساندتنا له كي يقوم ويؤدي وظيفته ومسؤوليته على احسن وجه. وخلال اجتماع جدول الميزانيه والماليه تم التاكيد على تخصيص دعم مالي سنوي كالتالي: مليون درهم سنه 2013، جوج سنه 2014 وجوج سنه 2015 على اساس إسناد تحديد الحاجيات إلى اللجنة المشار إليها في المادة الخامسة الموكول لها مهمة الإشراف والتتبع ووضع تقييم الحصيلة السنوية. وشكرا سيد الرئيس. نؤكد أمام البلد أننا جانبا مع المواطنين وخصوصا المنضرين من وثيقة الوكالة الحضرية. شكرا ممثليها على حضوركم معنا اليوم لنقل ما أشرنا إليه لمسؤولين لعلهم يأخذون بعين الاعتبار اقتراحاتنا ومؤخذاتنا لهذه الوثيقة التقنية المحضة. المكتب المسير ارتأى أنه يشارك جميع الفرقاء اللي معاه في الجماعة. بطبيعة الحال مجلس الجماعات المحمدية يتكون من حزب الأصالة والمعاصرة والاتحاد الاشتراكي والتجمع الوطني للأحرار. صفتنا رسائل هذه الأحزاب باش ينتدبوا اثنين من كل حزب للتشارك في هذه الوثيقة اللي هي مهمة، وتكوين رأي موحد باش المكتب المسير ما يستحوذش فقط برأيه، يتفقوا على واحد المجموعة ديال الآراء والخطوات اللي غادي يتلقاو فيها. لهذا لماذا لا نفكر وربما نحلم، ربما يتحقق حلمنا يوما من الأيام في تغيير مسار خط السكة الحديدية إلى جوار طريق السيار، مما سيفك العزلة ويجعل من المدينة وحدة عمرانية متجانسة. وهذا ما يحيلني على الملاحظة الثالثة، وهي الطريق المدارية المقترحة من طرف الوثيقة المعروضة علينا والمجاورة لطريق السيار على مسافة 10 كيلومترات بعرض 70 متر تقريبا محاطة بساحة خضراء. هذا المدار الذي يفرض على الجماعة مصاريف طائرة لا أظن أن بإمكاننا تغطيتها. فنحن في مجلسنا اليوم ناقشنا أعتقد بما فيه الكفاية فيما يخص، وكنا صرحاء عندما انتقدنا بعض الأشياء التي ظهرت إلينا بأنها في الحقيقة هي نقصان. لذا نريد لمدينة محمدية المحافظة على مجالها الصناعي والعمراني وكذلك الرقي في المجال الصناعي فيما يخص التكنولوجيا الحديثة لترقى إلى المستوى التي تستحقه. نقول بأنه هذا المكتب يخدم يعني الطريقة اللي اشتغل بها كانت مقصودة وكانت يعني
ماشي اشتغل مع المحمديه بل اشتغل مع بعض الناس اعطاهم يعني ربحوا هما كل شيء والمحمديه خسرت كل شيء وهذا الشيء سر اليوم الدوره العاديه ديال اكتوبر هي واحد الدوره كتكون دوره خاصه، لان عاده في اكتوبر الناس تيتناقشوا على الميزانيه وتيتناقشوا على واحد العدد المشاريع ديال السنه اللي ماجيه. اليوم النقطه اللي خلات الدوره تكون اكثر اهميه من الناحيه التاريخيه ومن الناحيه السياسيه هو انه كتضمن النقطه ديال المناقشه ديال الموضوع ديال تصميم التهيئه، واللي هو واحد الوثيقه اللي تترهن كما تعرفوا المستقبل ديال واحد المدينه طيله واحد 30 سنه. الاهميه ديال هذه اللحظه اليوم اللي تنعيشوا انه كاين نقاش ديمقراطي داخل دوره المجلس. الموضوع الثاني هو انه الفرقاء السياسيين المكونين للمجلس توافقوا على واحد الوثيقه المرافعه اللي من خلالها تنشوفوا شنو بغينا غدا للمدينه. مقررات الجماعه لماذا لا نقول بان يجب احترام مقررات الجماعه؟ لاجل ما يكونش تكرار اخطاء في المشروع. هذه كانت مساعده من الطاقم التقني ديال الجامعه على اساس مساعدتكم، مساعده المكتب التقني، مساعده اللي سهرنا على نظام ماناجمون باش يعطينا واحد الصوره، واحد الحله اللي حنا تنتمناوها. مثلا سو كي يوجد هنايا هذا سي لا فوا فير، هذه لا فوا فيري. Le plan d'aménagement prévoit une voie parallèle du largeur, je dis bien du largeur de l'autoroute avec des espaces verts de part et d'autre. لماذا؟ أظن أنه تيقول لك أودي باش داك اللوجيستيك اللي غادي يكون في الجامعة القروية ديال العين حمودة انه باش ما يكونش اكتظاظ ديال الشاحنات. بالنسبة للنقطة المتعلقة باتفاقية التعاون مع المنطقة الإقليمية للأمن، فقد ذكرت السيدة رئيسة اللجنة أن هذه الاتفاقية سبقت أن تم عرضها على أنظار المجلس خلال دورته العادية لشهر يوليوز لسنة 2012، وأجل مناقشتها والمصادقة عليها إلى حين إعادة دراستها من جديد. وبعد التذكير بمقتضياتها أدخلت اللجنة تعديلا على هذا المشروع وهو كالتالي: اعتماد مقتضيات المادة الأولى بالتنصيص على تخصيص 1,000,000 درهم برسم سنة 2013، 2,000,000 درهم برسم سنة 2014، 2,000,000 درهم برسم سنة 2015، على أساس حذف المادة الثانية المتعلقة بمساهمات الجماعة مع إعطاء صلاحية تحديد الحاجيات إلى اللجنة المشار إليها في المادة 5 والموكل إليها مهمة الإشراف والتتبع، حيث تقترح اللجنة أن توكل مهمة جديدة، مهمة تحديد الحاجيات للجنة أعلاه وعند وضع الحصيلة السنوية ودراستها. ثم بعد ذلك مرت اللجنة إلى عملية التصويت، وكانت النتيجة كالتالي: الموافقون 7 والممتنعون 1. شكرا. سمحت لي سي الحيمر. لا ما كاين حتى مشكل. سي الحيمر سي ان كوليغ، سي ان امي دوبي لونتون. مسيو الحسني سي ان كوليغ دو كلاس. انا شكون على هذا؟ مرافق مكلفه. السي مستدير اللي جا جيتي في 90 جو لو كوني دوبوي ملي بدا في الشغل ديالو. اتونسيون مرافق مكلفه ويدون جدوى. وهنا اتكلم كثيرا على هذه لا سانتور ديال هذه لا فوا ياك اون بلوس ديال لي زيكيبمون كو جاي بروجيتي. علاش؟ نعطيك مثال. فيما يخص لي زيكيبمون دو سونتر، عندنا حاليا مدينه فيها 10 دي سونتر دو سونتر، عندنا 10 دي سونتر دو سونتي ياك. وانتم vous prévoyez
vous prévoyez 11 alors que normalement هاد 11 ياك depuis la création ديال المحمديه. راه كيما البويا قال سي عطاو لنا التاريخ ديالها. واش حنا on a besoin dans 10 ans de autant d'équipement. ما يخص مشروع تصميم التهيئة كما سبق أن أشير إليه أنه عرف عدة تعرضات لا من طرف المواطنين أو لا المسيرين للشأن المحلي أو لا المكتب المسير أو حتى المجلس. هاد التعرضات يمكن لكم تسيروها في التصميم كما معلق ياك، وهي مرقمه من 1 إلى 96 كل حسب من 1 حتى 196 كل حسب الموقع ديالو على حسب الخريطه المرقمه. المواطنين او لا شركات او لا مواطنين عاديين القوها مرقمه حسب موقعها في المدينه ككل. 196 تعرض، 196 رقم حسب الموقع بدون استثناء.